السلام عليكم ورحمة الله. أنا جايبة لكم النهاردة مراجعة ليلة الامتحان في اللغة الإنجليزية من منصة الثانوية العامة، وبالتوفيق لكل الطلبة، واستنوا بقية الفيديوهات. هنراجع منهج الانجليش كله من خلال مراجعة كل 3 يونتس مع بعض. يعني هنراجع المنهج بتاعنا من يونت 1 to يونت 14. طب هنراجع فيها ايه؟ هتلاقي مراجعة على النيو فوكابلري، الكلمات الجديدة. هتلاقي مراجعة على اللانجوج نوتس، الاكسبريشنز، التعبيرات اللي بتقابلنا، الايديومز. كمان هنراجع الاستراكشر، الجرامر. هنشوف كل ده طبعا من خلال أسئلة الإكسرسايز. هنتدرب على كل الأجزاء دي من خلال أسئلة الإكسرسايز. هنراجع مع بعض أصعب الأسئلة اللي بتقابلكم، أسئلة اللي انتوا جايز بتحتاروا في إجابتها شوية، الحاجات اللي بتسألوا فيها كتير اللي هي بالذات ال difference between words، الفروق بين الكلمات، ال prepositions، ال idioms، التعبيرات، الحاجات اللي بتشغلكم كلهم. وكمان هنراجع مع بعض القصة بتاعتنا The Prisoner of Zenda من خلال ال two types of question، نوعين الأسئلة اللي بنشوفهم في الامتحان، اللي هو سؤال ال multiple choice وكمان هنشوف مع بعض سؤال answer the following. ده النوع التاني من الأسئلة. هنركز فيه أكتر على أسئلة الكريتيكال ثينكينج، هنركز فيه أكتر على أصعب الأسئلة اللي ممكن تكونوا ما بتعرفوش تجاوبوها. بنوعدكم بمراجعة جميلة جدا هنستمتع بيها كلنا. يلا نبدأ مع بعض المراجعة. Hello and welcome dear friends of الثانوية العامة. Today we are going to have a final revision. النهاردة معانا final revision هنناقش فيها every 3 units، كل 3 units هنناقشهم مع بعض. هنناقش مع بعض المين فوكاب، الكلمات، هنناقش مع بعض اللانجوج نوتس كلها، هنشوف مع بعض كمان الجرامر. Today هنبدأ مع بعض unit 1 2 and 3 هنناقش فيها اللانجوج نوتس. Firstly, what is the difference between routine and red tape? When can I use routine and when can I use red tape؟ ايه الفرق بين كلمة routine و red tape؟ Routine is what you usually do every day، الحاجات اللي انت بتعملها كل يوم. For example, I can say getting up at dawn is a part of my daily routine. يعني أنا لو قلت مثلا الاستيقاظ في وقت الفجر part of my daily routine، ده جزء من روتيني اليومي. بالنسبة للريد تيب، لو قلت مثلا after a lot of red tape he got his passport، الريد تيب ده اللي هو الروتين الحكومي اللي في ناس بتقول انه بتعطل المصالح شوية، ده اسمه ريد تيب، لكن اللي انت بتعمله كل يوم ده روتين. اوكي؟ Also في بقى جزئية الناس بتلخبط فيها شوية، graduate from and a graduate of. The difference between graduate from and a graduate of. graduate from، graduate هنا a verb فعل فجيب بعديها from. a graduate of معنى خريج كذا. graduate with a degree يعني خريج معاه شهادة في تخصص كذا، أو graduate in تخرج في مجال كذا. For examples عندنا أمثلة. لو قلت مثلا he graduated from the faculty of medicine، هو اتخرج من كلية الطب، يبقى graduate from ده verb فعل. He is a graduate of the faculty of medicine، هو خريج كلية الطب. برضه أقول he graduated with a degree in medicine، يعني تخرج بشهادة أو بمؤهل in medicine في تخصص اللي هو الطب. يبقى مرة تانية graduate from ده الفيرب الفعل، graduate of ده noun خريج جامعة كذا، graduate with خريج معاه شهادة كذا. ده difference between graduate from and graduate of. Also we're going to discuss the difference between custom and habit، الفرق بين custom و habit. shortly باختصار كده، custom عادة جماعية، habit عادة فردية. يعني مثلا لو قلت I wish I could stop smoking it's a very bad habit، يا ريتني اقدر ابطل تدخين، دي عادة سيئة. This is my habit، دي عادتي انا. لكن لو قلت it's a custom in Western Europe، عادة في أوروبا الغربية for little boys
to wear short pants to school. بيلبسوا short pants to school. دي كده عادة جماعية. برضو أنا ممكن أقول مثال أسهل من كده. لو قلنا مثلا it's a custom، وممكن على فكرة في expression نقوله it's customary. يبقى ناخد بالنا، نكتب مع بعض كده نبقى عارفين. مهم قوي إن احنا ناخد بالنا من الفروق بين الحاجات دي. it's a custom أو it's customary. It's customary to eat مثلا salted fish. الناس بتاكل سمك مملح اللي هو الفسيخ مثلا، أو شم النسيم وشم النسيم. دي عادة جماعية. يبقى habit عادة فردية، custom عادة جماعية. Also we have experiences and experiment. الناس بتخلط شوية بين كلمة experience و experiment. Experience is an uncountable noun. ده اسم لا يعد بمعنى خبرة. لكن لو أنا بتكلم عنها عن تجارب حياتية هتبقى experiences. ده بقى اسم يعد، وممكن أجمعه زي ما قلت تبقى experiences. يعني أنا لو قلت مثلا I'm afraid I don't have much sales experience. أنا ما عنديش خبرة في المبيعات. ده كده أنا بتكلم عن uncountable noun، اسم لا يعد. لو قلت his experiences in Germany، يعني لو هترجمها يا ريت نقولها إنها تجاربه في ألمانيا أو تجاربه الحياتية. يعني الحاجات اللي مر بيها في ألمانيا were rather depressing. يعني كانت حاجات مش كويسة أو كئيبة بالنسبة له. برضو أنا ممكن أقول another example. لو قلت teachers usually carry out simple experiments in the laboratory. على فكرة ممكن أنطقها laboratory أو laboratory في المعمل. المدرسين بيعملوا التجارب في المعمل. يبقى تجربة في المعمل experiment، خبرة experience. لو أنا هجمعها experiences معناها تجارب حياتية. هقول لك مثال تاني عليها عشان لو جات بتيجي كتير قوي في الاختيارات الناس بتغلط فيها. لو قلت مثلا I have good experiences when I had good experiences when I was in Alexandria. أنا ليا تجارب كويسة في اسكندرية، يعني حصل لي مواقف كويسة هناك وكده. فممكن في الحالة دي أجمعها. أنا بتكلمش عن خبرة، أنا بتكلم عن تجارب، مواقف كويسة حصلت لي هناك. كمان we wanna discuss the difference between work and job. الفرق بين كلمة work و job. وكمان عندنا profession و career. work is an uncountable noun. كلمة work لازم نبقى عارفين كلها uncountable noun، اسم لا يعد بمعنى العمل. يعني مثلا لو قلت I go to work every day، أنا بروح شغلي كل يوم. I go to my work every day. job is a countable noun. ده اسم يعد. ممكن أقول a job، ممكن أقول كمان jobs. profession مهنة، وعادة which needs بتحتاج زي ما بيقولوا دراسة وخبرات، وبتحتاج تدريب برضو. career الحياة المهنية أو السيرة المهنية. هنشوف كده some sentences. I have got a lot of work to do. واحد بيقول أنا عندي شغل كتير أعمله. I have got a lot of jobs to do. شوفوا جماعتنا كلمة job ماشي، ممكن أجمعها تبقى jobs. He started his career. بدأ حياته المهنية 6 years ago. في عندنا برضو في درس reading في unit 1 لما كنا بنتكلم about مجدي يعقوب. ممكن أقول مثلا مجدي يعقوب started his career. يحيى حقي started his career as a diplomat. بدأ حياته كدبلوماسي، بدأ حياته المهنية as a diplomat. Teaching is a noble profession. التدريس مهنة نبيلة. أما يجيب لي في الاختيارات يقول لك nursing is مثلا a good job ولا profession. أختار profession. أقول teaching profession، nursing profession، medical profession. work قلنا اسم لا يعد. طب أحيانا بتجيلي برضو بمعنى ممكن أجمعها تبقى works، بس لو أنا هستخدمها بمعنى works هيبقى معناها أعمال أدبية أو أعمال هندسية. يعني أنا مثلا ممكن I like the works of نجيب محفوظ. أنا بحب أعمال نجيب محفوظ. ممكن اقول برضو جمله تانية مثلا حتى ممكن تنفعني في الترجمه. لو قلت مثلا، لو جالك جمله ترجمه بتقول لك تنفذ الحكومه العديد من المشروعات او من الاعمال الهندسيه. الاعمال الهندسيه دي اترجمها engineering works او works of engineering. يبقى ساعتها انا جمعتها لان دي اعمال ادبيه او اعمال هندسيه. لكن work بس بمعنى العمل ده uncountable noun، اسم لا. تعالوا نشوف برضو الفرق بين كلمة win و earn و gain و beat. win is to win a match، بتفوز بماتش، a cup، a medal، a prize and so on. earn to earn money or to earn a living. earn اللي هو بيكسب، زي ما احنا قلنا بالبلدي كده بيكسب أكل عيشه. earn money و earn living. gain to gain بيكتسب ايه؟ يكتسب شيء معنوي. to gain information يكتسب معلومات. knowledge experience خبرة.
repetition سمعة. يعني أنا لو قلت مثلا دكتور أحمد، جالك سؤال زي كده بالظبط كده، يا ريت نكتب مع بعض حتى. دكتور أحمد won ولا earned ولا gained good reputation، اكتسب سمعة كويسة. أقول he gained good reputation. برضو على فكرة ممكن أقول she gained weight، يعني اكتسبت وزن أو وزنها زاد. يعني beat بمعنى يهزم، يعني أنا ممكن أقول مثلا my dad lets me beat him at chess. يبقى نلخصها سريعا برضو: win to win a cup, to win a medal, to win a competition, to win a prize، إن أنت تفوز بجائزة. earn انت تكسب ايه؟ money، اكل عيشك. يعني انا مثلا ممكن اقول mechanics earn much money. gain to gain ان انت تكتسب شيء معنوي زي ما قلنا information, experience, repetition and so on. beat بمعنى يهزم. Let's move to another point which is the difference between conduct as a noun and conduct as a verb. conduct and conducted tour، وعندنا كمان كلمة conducted tour. conduct he was arrested for unlawful conduct. conduct هنا معناها تصرف، هو اتقبض عليه لتصرف غير أخلاقي. unlawful، كلمة unlawful معناها غير أخلاقي زي كلمة illegal. most metals conduct electricity well. أما أجي أقول مثلا معظم المعادن، هنا conduct بمعنى بتوصل الكهرباء كويس معظم المعادن. برضو conduct as a verb معناها to conduct a survey، ان انت بتجري بحث، يجري بحث. يبقى كلمة survey ممكن اجيب قبلها do، وممكن اجيب لها كمان conduct. They conducted a survey to ask local residents what they would like. يبقى conduct a survey بمعنى يجري بحث او يعمل استطلاع. I prefer going on a conducted tour. What is the meaning of a conducted tour? A conducted tour معناها جولة مع مرشد، جولة موجهة أو بيسيطر عليها مرشد أو بيقوم بيها مرشد سياحي. A conducted tour. Concerning the difference between social and sociable. social and sociable. social اجتماعي، وسوشيبل برضو معناها اجتماعي، بس الفرق بينهم ان انا السوشيال بتكلم عن social issues، قضايا اجتماعيه، problems مشاكل اجتماعيه، reforms الاصلاحات الاجتماعيه and so on. لكن sociable شخص اجتماعي. يعني أنا لو جالك جمله بتقول my brother is a not person, he likes to deal with a lot of people، او he likes to make new friends، بيحب يتعرف بناس جديده على طول، يبقى اقول عليه social ولا sociable؟ لا، اختار sociable. لكن نشوف الجملة دي مع بعض. You can join a social club to meet or to make friends. My brother is a sociable person. He likes talking to people، بيحب يكلم الناس أو يتعرف بالناس. Be associated with and association. Associated with means to be related to، إن حاجة لها علاقة بموضوع معين، معناها شيء متصل بموضوع معين. برضو it's a be related with أو be connected with or have something to do with، يعني حاجة لها علاقة بموضوع معين. يعني مثلا لو قلت there are problems which are associated with cancer treatment. They set up an association. Association معناها جمعية أو منظمة أو مؤسسة to collect money and build a new school. Let's move to paper. كلمة paper بمعنى الورق، and a paper is a writing material. البيبر ده اللي هو الورق، الخامة بتاعت الكتابة. a paper a newspaper معناها a newspaper جريدة. papers ده newspapers اللي هي الجرائد. papers برضو means documents اللي هي المستندات. يعني لو قلت مثلا dictionaries أو dictionaries are usually printed on paper، عادة بيطبع الديكشنريز على ورق. الأهرام is a daily paper، دي جريدة يومية. The photos was on the front page of all the papers، كانت على الصفحة الرئيسية لكل الجرائد. يبقى باختصار كده عشان ما نتلخبطش، كلمة paper uncountable noun، اسم لا يعد. ما ينفعش اجمعها لو هي معناها ورق، ما ينفعش اجمعها اقول عليها papers. طب لو انا جمعتها قلت papers، يبقى معناها في الحالة دي documents مستندات، ومعنى او برضو ممكن عليها newspapers جرائد. a paper لو انا عملتها برضو على انها اسم يعد، a paper معناها a newspaper يعني جريدة. soak in and soak up. soak in to get these stains، شوف المثال ده، out of your shirt you have to soak it in hot water. علشان تطلع البقع دي لازم بمعنى باللغة العربية كده بيقولها ينقع، لازم
تنقع القميص ده في هوت ووتر، ميه سخنه. soak up بمعنى يمتص. My mother put a cloth on the floor to soak up water عشان تمتص الماء. soak up هنا بمعنى بتساوي كلمة absorb. عندنا برضو خدنا كلمة absorb بمعنى يمتص. be used to and be used for. be used for بمعنى يستخدم فيه. يعني أنا مثلا لو أنا قلت paper is used to write, paper is used for writing، يبقى أنا ممكن أقول to write، ممكن أقولها for writing بمعنى يستخدم فيه. wood is used to make furniture، ده مثال. wood is used for making furniture. trade with and trade in. what is the difference between trade with and trade in? trade with بيتاجر مع. يعني أنا لو قلت مثلا in the past في الماضي Egypt traded with Lebanon، مصر كانت بتتاجر مع لبنان. My uncle trades in imported clothes، بيتاجر في الملابس المستوردة. بيتاجر في منتج معين أو trade in. شخص بيتاجر مع شخص، أو بتتاجر مع دولة، أو دولة بتتاجر مع دولة، أو بتستورد منها وبتبيع لها وكده. يبقى ده احنا ناقشنا مع بعض اللانجوج نوتس اوف ذا 3 يونتس. ناقشنا اللانجوج نوتس بتوع الثلاثة يونت 1 و 2 و 3. أي نقطة ما أنتش فاهمها في الجزئية دي لو رجعت لها هتلاقي أمثلة عليها كتير وشرح عليها حاجات جميلة جدا هتعجبك. تعال نشوف مع بعض بقى الجرامر. احنا عندنا طبعا الجرامر في يونت 1 dealing with past tenses، أزمنة الماضي. أنا عارف إنها صعبة أوي إن أنت في أول يونت يبقى عندك الباست سمبل ماضي بسيط، وباست كونتينوس ماضي مستمر، وباست بيرفكت ماضي تام. الثلاثة مع بعض كده نسهلها مع بعض كده ونفهمها بطريقة سهلة. بس إحنا طبعا كثانوية عامة هتقول لي إيه المطلوب مني؟ إيه المطلوب مني إن أنا أعرفه؟ لازم تبقى عارف انت ثانويه عامه. يعني انا مش هشتغل معاك بطريقه تقليديه ان انا هقول لك بقى نتكلم بقى زي شغل اعدادي، لا احنا هنتكلم كشغل ثانويه عامه. ايه اللي انا لازم اعرفه في الثري تنس، الثلاث ازمنه دول، علشان اعرف احل في الامتحان. تعال نشوف مع بعض. فيرستلي لازم نعرف اللينكرز، الروابط. احنا بنراجع بقى دلوقتي كشرح ايه اللي بيجي مع after as soon as when او the moment. دي بيجي بعدها past perfect ماضي تام، وبعديها past simple ماضي بسيط. لو قلت after او as soon as او when he had done his homework he watched TV، يعني لما عمل الهوم ورك بتاعه اتفرج على التي في. يبقى في حاجة مهمة أوي لازم نعرفها، اللي هي موضوع ترتيب الأحداث. الفيرست اكشن، الحاجة اللي حصلت الأول دي بنخليها في الباست بيرفكت الماضي التام، والحاجة اللي حصلت بعديها بخليها باست سمبل الماضي بسيط. ده البيس أو الأساس اللي احنا المفروض نشتغل عليه، نبقى عارفينه إن الفيرست اكشن الحاجة اللي حصلت الأول دي المفروض أخليها في الباست بيرفكت الماضي التام، والحاجة اللي حصلت بعديها بخليها في الباست سمبل ماضي بسيط. Before and by the time when. Before و by the time when are usually followed by، دايما بيجي بعديهم past simple ماضي بسيط and past perfect ماضي تام. لو قلت before أو by the time أو when he watched TV، لما اتفرج على التلفزيون he had done his homework، كان عمل الهوم ورك بتاعه. يبقى لاحظوا إن الترتيب ما اتغيرش، يعني هو كده عمل الهوم ورك الأول، وبعد كده he watched TV، اتفرج على التلفزيون. يبقى الفيرست اكشن الحدث الاول انا خليته في الباست بيرفكت الماضي التام، والحدث الثاني خليته في الباست سمبل الماضي البسيط. after و as soon as when برضو ممكن اجيب بعديهم past simple مع past simple ماضي بسيط مع ماضي بسيط. لو قلت مثلا as soon as I saw the robber، بمجرد ما شفت الحرامي I tried to catch him، حاولت امسكه. هنا في فعلين في الباست سمبل. هو حد هيقول لي هو ينفع يا مستر اجيب الاثنين باست سمبل؟ ايوه ينفع، مفيش مشكله. انا هنا بتكلم ان مفيش حته الفاصل الزمني، يعني انا مش شفت الحرامي وبعد شويه جريت وراه، لا انا هنا الاحداث متتاليه ورا بعضيها على طول. بمجرد ما شفته as soon as I saw the robber I tried to catch him. when the play ended، لما المسرحيه خلصت the audience went home، الجمهور روح او المشاهدين روحوا بيوتهم. هنا بتكلم برضو باس سمبل، جبت مع وين باس سمبل وفي الاخر باس سمبل. طب عشان نفهمها اكتر عايزين نوضح الفرق بين امتى اجيب بعد وين باس سمبل وامتى وفي الاخر باس سمبل ماضي بسيط، وامتى اجيب ماضي بسيط مع باس بيرفكت ماضي تام. كانوا زمان كده بيدونا احنا ايامنا احنا كان في سؤال بيجي لنا في الامتحان كان بيقول لنا show the difference in meaning، يعني اشرح الفرق بالمعنى. يعني لو كتبت الجملتين دول معايا كده، لو انا قلت لك مثلا when I arrived at the station، لما وصلت المحطة the train had left، القطر مشي. كتبنا الجملة دي when I arrived at the station the train had left. طب نكتب الجملة الثانية
When I arrived at the station لما وصلت المحطة the train left. ايه الفرق؟ What is the difference أو show the difference in meaning between these two sentences. عايزك توضح لي الفرق في المعنى بين الجملتين دول. ما تقوليش بقى ان انت في الجملة الأولى جبت ماضي بسيط مع ماضي تام والتانية ماضي بسيط مع ماضي بسيط. أنا عارف ان احنا عملنا كده. طب ايه الفرق في المعنى؟ الفرق ان انا لما بجيب past simple مع past simple في الجملة اللي انا اقول لما اقول when I arrived at the station the train had left معنى كده I was late ان انا اتأخرت. لان في حدث اول هنا ان القطر كان مشي الاول، لان انا قلت لك ركز على ان الباست بيرفكت ده الحدث الاول، الحاجه اللي حصلت الاول. لكن الجمله الثانيه اما بقول when I went arrived at the station لما كده احنا ناقشنا مع بعض اللانجوج نوتس اوف ذا 3 يونتس، ناقشنا اللانجوج نوتس بتوع الثلاثه يونت 1 و2 و3. اي نقطه ما انتش فاهمها في الجزئيه دي لو رجعت لها هتلاقي امثله عليها كتير وشرح عليها حاجات جميله جدا هتعجبك. تعال نشوف مع بعض بقى الجرامر. احنا عندنا طبعا الجرامر في يونت 1 dealing with past tenses ازمنه الماضي. انا عارف انها صعبه قوي ان انت في اول يونت يبقى عندك الباست سمبل ماضي بسيط وباست كونتينوس ماضي مستمر وباست بيرفكت ماضي تام، الثلاثه مع بعض كده نسهلها مع بعض كده ونفهمها بطريقه سهله. بس احنا طبعا كثانويه عامه هتقول لي ايه المطلوب مني؟ ايه المطلوب مني ان انا اعرفه؟ لازم تبقى عارف انت ثانويه عامه، يعني انا مش هشتغل معاك بطريقه تقليديه ان انا هقول لك بقى نتكلم بقى زي شغل اعدادي، لا احنا هنتكلم كشغل ثانويه عامه. ايه اللي انا لازم اعرفه في الثري تنس الثلاث ازمنه دول علشان اعرف احل في الامتحان؟ تعال نشوف مع بعض. فيرستلي لازم نعرف اللينكرز، الروابط. احنا بنراجع بقى دلوقتي كشرح ايه اللي بيجي مع after و as soon as when او the moment، دي بيجي بعديها past perfect ماضي تام وبعديها past simple ماضي بسيط. لو قلت after او as soon as او when he had done his homework he watched TV، يعني لما عمل الهوم ورك بتاعه اتفرج على التي في. يبقى في حاجة مهمة قوي لازم نعرفها اللي هي موضوع ترتيب الأحداث. الفيرست اكشن، الحاجة اللي حصلت الأول دي بنخليها في الباست بيرفكت الماضي التام، والحاجة اللي حصلت بعديها بخليها باست سمبل الماضي البسيط. ده البيس أو الأساس اللي احنا المفروض نشتغل عليه، نبقى عارفينه إن الفيرست اكشن الحاجة اللي حصلت الأول دي المفروض أخليها في الباست بيرفكت الماضي التام، والحاجة اللي حصلت بعديها بخليها في الباست سمبل ماضي بسيط. Before and by the time when. Before و by the time when are usually followed by، دايما بيجي بعديهم past simple ماضي بسيط and past perfect ماضي تام. لو قلت before أو by the time أو when he watched TV لما اتفرج على التلفزيون he had done his homework كان عمل الهوم ورك بتاعه. يبقى لاحظوا ان الترتيب ما اتغيرش، يعني هو كده عمل الهوم ورك الأول وبعد كده he watched TV اتفرج على التلفزيون. يبقى الفيرست اكشن الحدث الاول انا خليته في الباست بيرفكت الماضي التام، والحدث الثاني خليته في الباست سمبل الماضي البسيط. after و as soon as when برضو ممكن اجيب بعديهم past simple مع past simple ماضي بسيط مع ماضي بسيط. لو قلت مثلا as soon as I saw the robber، بمجرد ما شفت الحرامي I tried to catch him حاولت امسكه. هنا في فعلين في الباست سمبل. هو حد هيقول لي هو ينفع يا مستر اجيب الاثنين باست سمبل؟ ايوه ينفع، مفيش مشكله. انا هنا بتكلم ان مفيش حته الفاصل الزمني، يعني انا مش شفت الحرامي وبعد شويه جريت وراه، لا انا هنا الاحداث متتاليه ورا بعضيها على طول. بمجرد ما شفته as soon as I saw the robber I tried to catch him. when the play ended لما المسرحيه خلصت the audience went home الجمهور روح او المشاهدين روحوا بيوتهم. هنا بتكلم برضو باست سمبل، جبت مع وين باست سمبل وفي الاخر باست سمبل. طب عشان نفهمها اكتر عايزين نوضح الفرق بين امتى اجيب بعد وين باست سمبل وامتى وفي الاخر باست سمبل ماضي بسيط، وامتى اجيب ماضي بسيط مع باست بيرفكت ماضي تام. كانوا زمان كده بيدونا احنا ايامنا احنا كان في سؤال بيجي لنا في الامتحان كان بيقول لنا show the difference in meaning، يعني اشرح الفرق بالمعنى. يعني لو كتبت الجملتين دول معايا كده، لو انا قلت لك مثلا when I arrived at the station لما وصلت المحطة the train had left القطر مشي، كتبنا الجملة دي when I arrived at the station the train had left. طب نكتب الجملة التانية when I arrived at the station لما وصلت المحطة the train left. ايه الفرق؟ what is the difference أو show the difference in meaning between these two sentences. عايزك توضح لي الفرق في المعنى بين الجملتين دول. ما تقوليش بقى ان انت في الجمله الاولى جبت ماضي بسيط مع ماضي تام والثانيه ماضي بسيط مع ماضي بسيط. انا عارف ان احنا عملنا كده. طب ايه الفرق في المعنى؟ الفرق ان انا لما بجيب باست سمبل مع باست سمبل في الجمله اللي انا اقول لما اقول when I arrived at the station
the train had left معنى كده I was late ان انا اتاخرت، لان في حدث اول هنا ان القطر كان مشي الاول، لان انا قلت لك ركز على ان الباست بيرفكت ده الحدث الاول، الحاجه اللي حصلت الاول. لكن الجمله الثانيه اما بقول when I went arrived at the station لما وصلت المحطه the train left، هنا مفيش فاصل زمني، يعني لحظه وصولي لحظه ما القطر مشي، يعني انا ممكن اقولها كده ان انا I caught the train at the last moment، لحقت القطر في اخر لحظه، لان مفيش فاصل زمني، لان مفيش ماضي تام وماضي بسيط، الفعلين مع بعض في الباست سيمبل في الماضي البسيط. مهم قوي ان احنا ناخد بالنا من الجزئيه دي. تعالوا نكمل مع بعض. after are usually followed by verb plus ing، ممكن نجيب بعد منه verb ing لو ما كانش فيه فاعل وبعديها past simple ماضي بسيط. before بنجيب بعدها verb plus ing وفي الاخر past perfect ماضي تام. طب الكلام ده امتى؟ اذا ما كانش بعدها فاعل. يعني ممكن اقول after cooking lunch my mom went shopping. cooking ده verb plus ing، went past simple ماضي بسيط. before going shopping my mom had cooked lunch. my mom had cooked. يبقى after لو مفيش بعدها فعل نجيب ing وفي الاخر ماضي بسيط. before verb plus ing وفي الاخر past perfect ماضي تام. let's move to، يلا نتنقل مع بعض بقى دلوقتي لكلمة until. till و until. till و until بنجيب قبليها didn't plus infinitive، didn't زائد المصدر وبعديها ماضي تام. it wasn't until و it was only when بنجيب بعدها past perfect ماضي تام اللي هو ما ننساش، بس انا ما بحبش ان حد يحفظ، انا عايزك دايما apply، طبق، حل اكتر. يعني انا مش عايزك تقول لي بلسانك ان هنجيب بعدها past perfect ماضي تام وانت اصلا ما انتش عارف يعني ايه الماضي التام. لا، الماضي التام يبقى يجي في ذهنك على طول had plus bb وفي الاخر past simple ماضي بسيط. لو قلت مثلا he didn't park his car، هو ما ركنش عربيته، على فكره لازم اقولها park، ما ينفعش اقولها بارك. بارك ده اللي هو خدتوها انتوا حتى معناها الالحاق وبتيجي مع الدوجز او the dogs park او are parking. he didn't park his car until he had found a place. جبنا قبل until didn't park ده past simple ماضي بسيط منفي وبعديها had found ماضي تاني. it wasn't until he had found the place that he parked his car. هو نفس الجملة بس أنا المرة دي جبت it wasn't until وجبت بعديها ماضي تام وفي الآخر وبعدها that وبعدين past simple ماضي بسيط. على فكرة مش شرط، عشان بس في كتب كتير جايبة أسئلة، هي أسئلة حلوة جميلة طبعا، مش شرط إن أنا أجيب قبل until نيجاتيف نفي، أنا ممكن أخليها جملة مثبتة مفيش مشكلة. يعني أنا هقول لك مثال، أنا ممكن أقول مثلا I didn't leave home، أنا ما خرجتش من البيت until I had مثلا واحدة بتقول I didn't leave home until I had cooked lunch، لحد ما طبخت الغداء. تمام؟ ممكن تقولها بطريقة تانية، ممكن تقول I stayed home، قعدت في البيت until I had cooked lunch، لحد ما طبخت. يبقى أقولها didn't leave أو أقولها stayed مفيش مشكلة، يبقى ده نيجاتيف وممكن كمان affirmative. وعلى فكرة كمان ممكن أجيب قبل until ماضي بسيط passive مبني المجهول. طب إزاي اكتب الجملة دي معايا كده؟ لو أنا قلت لك مثلا she wasn't presented the prize، هي ما تقدم لهاش الجائزة until she had won the race، إلا لما فازت بالسباق. she wasn't presented أو she wasn't presented the tablet، ما تقدم لهاش التابلت الهدية بتاعتها until she had won the race. يبقى wasn't presented ده ماضي تام بس passive مبني المجهول وبعديها برضو past simple ماضي بسيط. تعالوا نشوف because احيانا بيجي بعدها قبليها past simple ماضي بسيط وبعديها past perfect ماضي تام. طب ليه؟ لان الاسباب بتحصل الاول. يعني انا مثلا لو قلت ليلى was late، المثال اللي معانا ده ليلى was late for school because the bus had broken down، لان الاتوبيس عطل. the bus had broken down this is the first action، ده الحدث الاول ان الاتوبيس عطل الاول وترتب عليه ان هي she was late انها اتاخرت. من ضمن القواعد بتاعه الماضي التام هي حاجات كتير شويه، بس انت اما تيجي ترتبها مع بعضيها كده وتحل عليها هتلاقي الموضوع سهل، واحنا طبعا بنحل عليها كتير وهنحل عليها النهارده اكتر. having بعدها الباست participle تصريف ثالث وفي الاخر past simple ماضي بسيط. في الباسف بقى بتبقى having been او having been، في ناس بتنطقها been مفيش مشكله، وبعدين past participle في الاخر past simple ماضي بسيط. لو قلت having typed the emails
she went home أو she sent them، يعني بعد ما كتبت الإيميلات هي أرسلتها. طب أنا لو عايز أخليها باسيف أقول having the emails been typed she sent them، بعد الإيميلات ما اتكتبت هي أرسلتها. يبقى having لو في الأكتف هجيب بعدها past participle، لو passive هجيب بعدها been والpast participle. تعال نشوف كمان no sooner. no sooner than و hardly when و scarcely when. بمنتهى البساطة كده وباختصار أنا كده كده الجملة بتاعتي أي جملة في الإنجليش لازم أبدأ بالسبجكت الفاعل، هجيب بعد منها had، هجيب بقى no sooner no sooner وبعدها الباست participle وبعدين than وبعدين past simple ماضي بسيط. لو بنتكلم على hardly when أو scarcely when برضو subject الفاعل had hardly أو scarcely، وممكن أجيب بعدها الباست participle، بعدها أجيب الباست participle، وممكن على فكرة أجيب when أو before. في ناس هتقول لي ما سمعناش عن before قبل كده، لا هي موجودة وموجودة في كتب كتير برضو، فلازم نبقى عارفينها إن ممكن أجيب when، يعني ممكن أقول hardly when أو hardly before، scarcely when أو scarcely before، وبعدين بعدها أجيب past simple ماضي بسيط. نشوف كده السنتنس دي. لو قلت she had no sooner arrived home than she went to bed، يعني معناها كده بمجرد ما روحت البيت she went to bed. she had hardly أو scarcely arrived home when أو before she went to bed، يبقى ممكن بدل when أخليها before، مفيش مشكلة خالص. after that and before that. في ناس هتستغرب شوية لما نعرف إن after هنا هيجي بعدها ماضي تام، دي مش after، لا دي after that. after that زيها زي before بيجي بعدها past simple ماضي بسيط. before that زيها زي after بيجي بعدها past perfect ماضي تام. نشوف الأمثلة دي مع بعض. لو قال لي سالي washed the dishes after that she set the table for lunch، بعد كده جهزت الترابيزة للغدا. Sally set the table for lunch. Before that she had washed the dishes، قبلها كانت غسلت الأطباق. شوفوا كده في المثالين. في المثال الأول after that جبت بعدها set ماضي بسيط، في المثال الثاني before that جبت بعدها had washed ماضي تام. after when و as soon as برضو ممكن أجيب بعدها past simple and past perfect، يعني ينفع يا مستر أجيب 3 أزمنة في جملة واحدة، مفيش مشكلة. تعال نشوف المثال ده مع بعض. لو قلت as soon as I arrived home، بمجرد ما وصلت البيت I realized أنا أدركت that I had forgotten my keys، أدركت إن أنا نسيت مفاتيحي at the office في المكتب. خدوا بالكم كده من ترتيب الأحداث اللي أنا قلت عليه من البداية، إن إحنا لازم ناخد بالنا من الفيرست أكشن. إيه اللي حصل الأول هنا في ال3 أفعال دي؟ أنا كنت ناسي أصلا المفاتيح في الأول، فبقول when I arrived home لحظة ما وصلت، I realized لحظة ما أدركت إن أنا كنت ناسي المفاتيح. يبقى الاثنين دول ماضي بسيط، لكن موضوع نسيان المفاتيح ده حدث اول، كانت الحاجه اللي حصل الاول، عشان كده خليتها في الباست بيرفكت في الماضي التام. عايز بقى اعمل كده حاجه جميله قوي. الناس احيانا بتستغرب لما بتلاقي ان افتر واس سون از او بيفور او اللينكرز او الروابط دي كلها بتيجي مع المضارع. انا زي ما قلت لك احنا مش بنحب الحفظ، احنا عايزين نركز في الشغل بتاعنا على ان احنا يعني بناخد امثله، نقرا امثله اكتر، نحل عليها اكتر، احسن من ان احنا نحفظ. ممكن اجيب معاها present simple، ممكن اجيب معاها present simple او present perfect مضارع تام، والجمله الثانيه تبقى will او going to plus infinitive، will او going to زائد المصدر، وممكن اخليها كمان imperative امر. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا مش شرط ان انا ابقى داخل الامتحان، احنا عايزين نبقى ناخد بالنا من الاسئله ما يضحكش علينا. بمعنى ايه؟ يعني انت في الامتحان مش تشوف افتر تختار ماضي تام، لا فكر شوف الجمله اصلا، الجمله اساسا لو مش في الماضي هتختار ماضي تام ازاي؟ في حاجه اسمها sequence of tense تتابع الازمنه. بمعنى يعني انا ما ينفعش اصلا الجمله في الفيوتشر المستقبل وتيجي حضرتك تختار لي ماضي تام، لا الجمله فيوتشر. ايه علاقه الفيوتشر المستقبل بالباست بالماضي؟ لا في حاجه اسمها sequence تتابع، بمعنى ان انا present مضارع ماشي اجيب معاه فيوتشر، باست سيمبل ماضي بسيط تمام اجيب معاه ماضي تام، ممكن باست سيمبل ماضي بسيط اجيب معاه باست كونتينوس ماضي مستمر. مهم قوي اخد بالي من الحكايه دي، مش انا اخش الامتحان الاقي افتر اروح مختار ماضي تام من غير ما اقرا الجمله اصلا. تعال نشوف المثال ده مع بعض كده. لو قلت as soon as I finish او have finished work I'm going to have lunch، بمجرد ما اخلص الشغل انا هتغدى. we want، شوف لما اجي اجيبها مع until بقى اقول we won't have lunch، احنا مش هنتغدى until احمد arrives او has arrived home، لحد احمد ما يوصل البيت.
طب هتقول لي طب ما انت لسه حضرتك قايل لنا يا مستر until بيجي قبلها ماضي بسيط وبعدها ماضي تام. ماشي، بس الكلام ده لو انا اصلا بتكلم في الماضي، لكن هنا بتكلم على حاجه في الفيوتشر، يبقى موضوع ملوش علاقه بالباست بالماضي خالص. طب تعال نشوف المثال الثالث كده. when I see عمر او when you see عمر، بقول لك لما تشوف عمر tell him the story، احكي له القصه او احكي له اللي حصل يعني. ده هنا imperative امر، يبقى ناخد بالنا من الحته دي كويس قوي، ان مش ما احفظش، لا انا لازم ابقى فاهم اطبق. هو الكلام اساسا في الماضي يبقى ماشي مفيش مشكله، يبقى انا هجيب افتر وماضي تام وماضي بسيط زي ما احنا اتعلمنا. طب انا بتكلم على حاجه في الفيوتشر، يبقى الموضوع ملوش علاقه بالماضي خلاص، لا هجيب present perfect مضارع تام او present simple مضارع بسيط، وفي الاخر اجيب future، ممكن اجيب going to، ممكن اجيب will، ممكن اخليها imperative امر. Now let's move to، يلا نشوف مع بعض دلوقتي how to express a past habit. ازاي نعبر عن past habit، عادة في الماضي. To talk about past habits، عشان نتكلم عن عادات في الماضي لازم نعرف forms of expressing them. Firstly we can use subject، ممكن نجيب الفاعل بعدها always usually and past simple فعل عادي في الماضي البسيط، يبقى always usually sometimes وهكذا sometimes وبعدها ماضي بسيط. ممكن كمان اجيب السبجكت الفاعل used to plus infinitive، فعلى فكره بنقولها used to في النطق، الامريكان حتى بيقولها دلوقتي used to، بقوش يقولوا used to زي ما احنا بنقول كده. وممكن كمان اجيب السبجكت الفاعل was aware used to plus اسم، اجيب بعدها noun اسم او verb مضاف له ing. ممكن اجيب كمان السبجكت وgot او became used to وبعدين اسم او verb plus ing. دي اربع فورمز، اربع طرق بعبر بيها عن الباست هابت، عاده في الماضي. تعال نشوف مع بعض كده. لو قلت مثلا آية always او usually studied hard when she was young، كانت بتذاكر بجد لما كانت صغيرة. آية used to study hard when she was young، used to وبعدها المصدر. سلمى was used to living أو life in the country، كانت معتادة على الحياة في الريف. لاحظوا إن بعد was used to جبت ing أو life، ده noun اسم. برضو عندي حاجة كده عاوز أناقشها معاكم في الجزئية دي، موضوع إحنا بنتكلم برضو عن أزمنة الماضي. في يونت 1 لا بيجمع حاجات كتير قوي، منها موضوع ال unreal past، الماضي الغير حقيقي. يعني إيه أصلا ماضي غير حقيقي؟ الماضي الغير حقيقي ده فعل بيكون ما حصلش في الماضي بس الاستراكشر بتاعه past simple ماضي بسيط. تعال نشوف مع بعض كده. I wish بنجيب بعدها subject وبعدين past simple ماضي بسيط. I'd rather وبعدين subject برضو فاعل وبعدين past simple. It's time وبرضو بيقولوا عليها it's high time وبعدين فاعل و past simple ماضي بسيط. لو قلت مثلا I wish I had a lot of money، يعني يا ريتني معايا فلوس كتير، أنا بتكلم هنا عن wish، بنقول عليها برضو supposition، افتراض، بقول يا ريت أنا يبقى معايا فلوس كتير، بتكلم عن رغبة في المضارع فجبت فعل في الماضي. طب هل أنا كان معايا فلوس كتير في الماضي؟ لأ. طب أمال إحنا حطينا الفعل في الماضي ليه؟ لأن هو الاستراكشر بتاعه كده، فخلاص طالما الفعل في الماضي وهو أصلا ما حصلش بنسميه unreal past. برضو I'd rather، أما أقول لواحد مثلا I'd rather you did your homework، تخيل كده إن أنت بتقول لباباك I wanna go to the cinema، بتقول له أنا عايز أروح السينما، قال لك لأ I'd rather you did your homework، أفضل أنت تعمل الواجب. أنت لسه ما عملتش الواجب أصلا، بس إحنا جبنا، هو جاب فعل في الباست سيمبل في الماضي البسيط، فده اسمه unreal past. برضو مقول it's time you brushed your teeth، يعني حان وقت تنظيف الأسنان، بتساوي it's time to brush your teeth، يعني معنى كده ان الفعل اصلا لسه ما حصلش بس هو في الباست سيمبل، لان هي الاستراكشر بتاعه كده، فعشان كده بنسميه زي ما قلنا unreal past. تعال نشوف مع بعض بقى البريزنت بيرفكت. هنتنقل دلوقتي للبريزنت بيرفكت المضارع التام. طبعا انتوا عارفين كلكم الاستراكشر بتاع المضارع التام اللي هو have او has plus pp، لكن احنا بنركز في المراجعه بتاعتنا على ايه؟ what I need to know، ايه اللي انا محتاج اعرفه في البريزنت بيرفكت علشان اعرف اجاوب كويس في الامتحان. لازم نعرف الاستراكشرز زي ده. مثلا نجيب superlative adjective، superlative يعني صفة تفضيل أو جملة تفضيل، وأجيب بعدها فاعل have أو has ever وبعدين past participle، دي بتساوي subject الفاعل have أو has never plus past participle برضو such a أو an وصفة plus noun. يعني إيه الكلام ده؟ تعال نشوف المثال. لو قلت this is the tallest man، ده أطول رجل I have ever seen، أنا شفته في حياتي. The tallest دي
superlative دي صفة تفضيل. بتساوي I've never seen such a tall man. I've never seen such a tall man. أنا هنا في الجملة الأولى في superlative وجبت بعدها ever. في الجملة الثانية في never وجبت بعدها such. ال two structures زي بعض بالظبط. كمان ناخد بالنا ان كلمة before الفاعل وبعدها have أو has never وبعدين past participle وبعدها before. هو ينفع before هنا؟ حد هيقول الناس بقى اللي يعني اللي بتحفظ اكتر ما بتبقى فاهمه الجمله بتبقى ايه. واحد هيقول لي طب before ينفع اجيب قبلها present perfect مضارع تام؟ في الاستراكشر ده مفيش مشكله. بتساوي this is the first time دي اول مره واجيب بعدها فاعل وهاف او هاز ever وبعدين past participle. تعال نشوف المثال ده. لو قلت ساره has never seen a snake before ما شافتش تعبان قبل كده. before اهي قبلها present perfect مضارع تام بتساوي this is the first time دي أول مرة سارة has ever seen a snake. دي أول مرة سارة تشوف snake. كمان من ضمن structure لازم أبقى عارفه since بيجيب قبلها present perfect مضارع تام وبعديها past simple ماضي بسيط أو ممكن برضو present perfect مضارع تام. since برضو ممكن يجي قبلها present perfect مضارع تام وبعدها تاريخ أو بنقول عليه بداية زمن زي ما نشوف المثال ده مع بعض. أما أقول I haven't seen هاني since he left home. أنا ما شفتش هاني من ساعة ما خرج من البيت. since قبلها haven't ده present perfect مضارع تام وبعدها left past simple ماضي بسيط. I've made a lot of friends since I've joined this club. أنا صاحبت ناس كتير من ساعة ما اشتركت في النادي ده. لاحظوا هنا إن since قبلها present perfect مضارع تام وبعدها برضو مضارع تام. نبيل has traveled abroad since his graduation. يعني سافر منذ تخرجه. كمان the difference between have been to and have gone to. have أو has been to have أو has gone to. have أو has been to معناها إن واحد راح مكان ورجع. لكن have أو has gone to معناها إن واحد راح مكان ولسه هناك. يعني مثلا لو حد بيكلم حد بيقول له where is أحمد؟ أحمد فين؟ أقول he has gone to the cinema. هو راح السينما. ما ينفعش أقول he has been to the cinema. هو رجع من أصل been يبقى هو معنى كده إنه راح وجه. طالما راح وجه يبقى أنا بسأل عليه ليه؟ يبقى هو أصلا لسه هناك. أقول he has gone to the cinema. ندى has been to France. كانت في فرنسا. now she's at home مثلا هي في بيتها in كايرو في القاهرة. يبقى هي راحت ورجعت. يبقى ساعتها نقول has been to. هنا بقى في يونت 3 هنتنقل بقى لدرس مهم شويه واللي هو انا بنسميه كده دايما الحاجه اللي بتشغل بال طلبه الثانويه العامه دايما موضوع الفيوتشر فورمز. will و going to. امتى استخدم will؟ الناس بقى اللي بتحتار كتير قوي امتى will وامتى going to. انا عايز اقول لكم ان الموضوع سهل يعني بعيدا بقى عن الشرح اللي هنقول دلوقتي. الموضوع سهل احنا بس بنصعبها على نفسنا شويه. يعني الاجانب حتى في حاجات كتير قوي احنا اما تيجي تسالهم عنها تقول له طب انت هتستخدم هنا ويل ولا جوينج تو؟ بيقول لك الاثنين. انا بستخدم الاثنين. النيتيف سبيكرز الاجانب نفسهم ممكن يستخدموا ويل وجوينج تو في حاجات كتير قوي. احنا هنا بنفرق بنقول لا هنا ويل وهنا جوينج تو. بنصعب الموضوع على نفسنا شويه. تعال نناقش مع بعض الفيوتشر فورمز. ويل وجوينج تو present continuous المضارع المستمر برضو اللي هو am is are and verb plus ing. am is are going to زائد المصدر ده وكمان am is are ing وكمان البريزنت سيمبل المضارع البسيط. تعال نبدأ بويل. when do we use well؟ امتى بستخدم well؟ بستخدمها في حاجة اسمها prediction تنبؤ. مع كلمة I think I hope. كلمة I think أعتقد I hope يعني مثلا ما أجي أقول إيه I hope أتمنى one day في يوم من الأيام I will be rich إن أنا أبقى غني. This is تقدر تقول عليها كده an expectation. تنبؤ توقع أمل حاجة بتمنى إنها تحصل في المستقبل فأجيب will. عندنا مثال بيقول I think Egypt will be the greatest country. مصر هتبقى أعظم بلد في الدنيا. offers العرض. أقول I will carry this bag for you. يعني أنا شايف حد مثلا شنطة تقيلة عليه فبقول له أنا هشيلها لك فده offer عرض. بستخدم will كمان في الفيوتشر فاكتس الحقائق المستقبلية. أقول I'll be 16 next year. واحد بيقول أنا هيبقى عندي 16 سنة السنة الجاية. دي فيوتشر فاكت حقيقة مستقبلية. بستخدم will كمان في الكويك ديسيشنز القرارات السريعة. أما أقول it's hot الجو حر I will open the window. أنا هفتح الشباك. لسه بقول أنا الجو حر رحت قايل هفتح الشباك. ده اسمه قرار سريع. ممكن أقول برضو بتيجي جمل كتير عليها دي. أما يقول لك مثلا the phone is ringing التليفون بيرن I'll answer it هرد عليه. ده برضو quick decision قرار سريع.
في threat and promise بستخدم will كمان في الوعد والتهديد. اما اجي اقول لواحد مثلا if you don't study your lessons I'll punish you، لو ما ذاكرتش انا هعاقبك مثلا، يبقى ده كده تهديد. if you get high marks I will buy a new bike، لو جبت درجات عالية هجيب لك بايك، هجيب لك موبايل، هجيب لك تابلت، وهكذا، يبقى ده promise وعد. warning التحذير، اما اقول لواحد be careful or أو otherwise وإلا you will fail the test، يبقى أنا بحذر حد فممكن أجيب معاها برضو will. طب going to ناخد بالنا عشان نعرف نفرق بين will و going to. بنستخدم going to when we talk about predictions with present reality or evidence. يعني بستخدم going to بكون بتكلم عن تنبؤ ومثبت بحقيقة أو بدليل في الواقع. بمعنى طب موضوع الايفيدنس ده بقى هو ده اللي بيعمل مشكله، ان الناس يقول لك طب ده ايفيدنس وده مش ايفيدنس. لا، الايفيدنس دايما حاجه something we see، حاجه بنشوفها، something we touch، something we are sure of، حاجه احنا متاكدين منها او sure about. يعني مثلا نشوف المثال ده مع بعض. the other team's players are very big it's going to be a difficult match. ده هيبقى ماتش صعب شويه. في جملة تقريبا هي دي أو شبهها بالظبط كانت جاية في امتحان السنة اللي فاتت، وناس قالت إن موضوع إن لاعيبة الفريق التاني دول أحجامهم كبيرة ده يبقى صفة شخصية، والصفة الشخصية مش دليل، المفروض تبقى will. نموذج الإجابة كان جايبها going to. لا، أنا هنا بنقدر نقول عليها كده زي صفة مؤقتة. يعني أنا قاعد بتفرج على الماتش وشايف لاعيبة الفريق التاني are skillful، لعيبة مهرة مثلا، اقول they're going to win، انا شبه متاكد او حاجه هي مش صفه شخصيه، مش صفه دايمه. يعني طب امتى اقول عليها صفه دايمه؟ لو قلت مثلا his parents يعني والديه have green eyes عينيهم خضراء، so his children اطفاله اقول will have green eyes هيبقى عينيهم خضراء. ده بقى اللي اقدر عليها صفه شخصيه، لان مش شرط ان حد باباه عينيه خضراء ان ولاده هو بقى يبقى عينيهم خضراء عليه. لا، ده مش دي اقدر عليها ساعتها صفه شخصيه. لكن هنا دي صفه اقدر عليها مؤقته، حاجه قدام عيني انا شبه متاكد انها هتحصل، ففي الحاله دي اجيب going to. لكن امتى يبقى evidence دليل نهائي؟ زي الجمله الثانيه دي مثلا لما اقول the sky is very cloudy، السماء او الجو مغيم. I think، او مش لازم I think هنا على فكره، ما بحبش، هي بتيجي في الجمل فيها كلمه I think، بس انا ما بحبش I think هنا، اقول it's going to هنا على طول اظرف من غير I think. intentions plans and decisions، برضو بستخدم going to بعبر عن intentions نوايا، plans و decisions. اما حد يقول مثلا we're saving up احنا بنحوش because we're going to buy a car احنا هنشتري عربيه، لو جات لك الجمله دي في multiple choice في اختيارات بيقول لك we're saving up، اقول we will ولا are going to buy a car، اقول we are going to buy a car. حد هيقول لك طب هو هنا ايه اللي خلاك جبت going to؟ لا، ده باينه صريحه قوي، مش لازم يكتب لك كلمه intend او يكتب لك كلمه intention. انت فاهم الجمله، واحد بيحوش اكيد ناوي على حاجه، اكيد بيخطط لحاجه، اكيد واخد قرار بحاجه، يبقى مش لازم يعني يكتب لك كلمه intentions او intend او plan. لا، يبقى في الحاله دي بفهمها من خلال سياق الجمله. برضو الجمله الثانيه بقول when I get home I'm going to watch the news، اما اروح البيت هتفرج على الاخبار النشره يعني. This is my intention، دي نيتي. لو جات لي في اختيارات مش شرط يكتب لي كلمة intention، أنا بتكلم عن نيتي، أنا ناوي على كده إن أنا لما أروح هشوف النشرة. I'm going to make some coffee do you want some؟ أنا بقول لواحد أنا هعمل قهوة، أنت تحب أعمل لك معايا؟ يبقى هنا أنا بتكلم برضو about my intention، نيتي إن أنا عايز هعمل قهوة وبعزم عليه، بقول له do you want some؟ future with am is are and verb plus ing. عايزين نفرق كويس، احنا دلوقتي ناقشنا will، قلنا will بقى نراجع مع بعض كده، نقول مع بعض كلنا. will بعبر بيها عن بستخدمها future facts، quick decisions قرارات سريعة، promise and threat وعد وتهديد. بستخدمها كمان في الورنينج، بستخدمها في البريدكشن تنبؤ او سميها، بلاش تقول عليها تنبؤ، قول عليها your points of view، يعني وجهة نظرك او your point of view. انت بتعبر عن وجهة نظرك، بتقول I think اعتقد كذا كذا هيحصل. I hope I expect
بستخدمها برضو مع كلمة I'm sure, definitely, possibly, probably وهكذا. خدنا كمان going to، قلنا going to بنعبر بقى عن intention، plan بعبر بيها برضو عن decisions، قرارات، أنا واخد قرار بحاجة هعملها يبقى برضو هجيب going to. ing بقى am is are ing ده البريزنت كونتينوس. هو ينفع اجيب البريزنت كونتينوس في الفيوتشر؟ بعبر بيه عن arrangements اللي هي الفيوتشر arrangements، الترتيبات المستقبليه. اقول we're having a party tomorrow. لو الجمله دي عايز بس اقول لك على حاجه بسيطه قوي. الجمله دي لو جات لك في سؤال بيقول لك we will have ولا are having ولا are going to have a party tomorrow، هنعمل حفله بكره، على طول اختار are having. هتقول لي طب ما انا ممكن اقول are going to واقول عليها نية. لا، يعني ما تحاولش تتلخبط نفسك. انا بقول الحفلة اكيد حاجة محتاجة ترتيبات. you have to invite people، لازم هتدعي ناس للحفلة. you're going to you need to make cake، هتضطر تعمل كيك. you need to prepare many things for the party، انت محتاج تجهز حاجات كتير عشان الحفلة. الحاجة اللي محتاجة تجهيزات دي بنجيب معاها البريزنت كونتينوس، مضارع مستمر. يبقى حتى يعني هو لو عايز يوضحها لك هيقول لك مثلا we have invited a lot of friends، احنا عزمنا ناس كتير، ومن غيرها حتى معروف ان الحفله محتاجه ترتيبات. يبقى الحاجه اللي فيها arrangements، ترتيبات، بنجيب فيها present continuous، مضارع مستمر. The future with the present simple ده النوع الاخير في الفيوتشر اللي هو البريزنت سيمبل، المضارع البسيط. we use it، بنستخدم المضارع البسيط في المستقبل with fixed timetables of planes, trains, فيلمز، بلايز، سيريز، المسلسلات، مواعيد الافلام، المسلسلات، مواعيد الدروس وهكذا، بنجيب فيها present simple. يعني اما اقول the train to اسوان leaves at 6 AM، قطر اسوان بيمشي الساعه 6، يبقى هنا بتكلم عن تايم تيبل، جدول ميعاد ثابت. عندنا كمان يبقى الاول خلصنا المقارنه بتاعه الفور تايبس اوف ذا فيوتشر، الاربع انواع اللي هي well، going to، present continuous and the present simple، الاربع فورمز بتوع الفيوتشر. عندنا كمان الفيوتشر continuous، المستقبل المستمر. يعني الفيوتشر continuous ده حاجه اقدر اقول كده عليها something which will be going on in the future، يعني حاجه هتبقى going on، حاجه هتبقى مستمره في الفيوتشر. يعني مثلا لما اجي اقول لك from 7 to 9، من 7 ل 9 I'll be doing my homework، انا هكون بعمل الهوم ورك بتاعي. ده شيء هيبقى مستمر في الفيوتشر. ممكن استخدم، لاحظ بس ان احنا ممكن نستخدم الفيوتشر كونتينوس ده في الارينجمنتس، الترتيبات. احنا من شويه كنا بنقول الترتيبات بنجيب فيها بريزنت كونتينوس، لا ممكن اجيب كمان فيوتشر كونتينوس. يعني مثلا انا بقول لواحد دونت كونتاكت مي او دونت فون مي، ما تتصلش بيا at 4 o'clock tomorrow، الساعه 7 بكره. طب ليه؟ I'll be driving to the airport، هبقى سايق العربيه رايح المطار ساعتها كده. I'll be sleeping، هبقى نايم مثلا حد. يبقى دي بقول عليها arrangements، ترتيبات، برتب مع حد. يبقى بنجيب will be وبعدين verb plus ing. يبقى لاحظوا ان في، عشان بس ما نتلخبطش واحنا بنحل، لو جات لي جمله بتعبر عن arrangements، ترتيبات، ممكن اجيب فيها future continuous يبقى will be doing مثلا، وممكن اجيب كمان present continuous تبقى am doing. اوكي؟ كمان عندنا الفيوتشر بيرفكت. الفيوتشر بيرفكت اللي هو will have plus pp. future perfect we use it to talk about something which will finish او will، حاجه هتكتمل، او will be completed، حاجه هتكتمل in the future في المستقبل. يعني بيجي معاها اول الفورم بتاعه اللي هو will have plus pp. اما اقول مثلا by the year 2100 او by tomorrow morning، by next October، by the end of، يعني by دي معناها بحلول، يعني او بنهايه كذا. this time next week، في الوقت ده الاسبوع الجاي، مثلا in 2 years time، by the time، before، when، after، الحاجات دي بيجي بعدها present simple، وفي الاخر ممكن اجيب future perfect، مستقبل تام. يبقى يعني هتبقى عايزين امثله. تعال نشوف كده مع بعض. لو قلت مثلا by 2050، بحلول سنه 2050 electric cars will have replaced، هتكون استبدلت او جت مكان بترول كارز، العربيات البنزين. يبقى هنا حاجة هتكتمل في المستقبل، جبت will have وبعديها الباست participle. by the time the exam begins، أما الامتحان يبدأ I'll have revised everything، هكون قبل الامتحان يبدأ هكون رجعت كل حاجة.
By the end of next year بنهاية العام القادم a new school will have been built. هتكون في مدرسة اتبنت in our village في قريتنا، وده الباسف بتاعها المبني. كده أنا راجعت معاكم الفيوتشر أو ال 3 يونتس، ال3 يونت كلهم. راجعنا في يونت 1 الباست تنسز أزمنة الماضي. طب أركز فيها على إيه أو آخد بالي فيها في إيه؟ في يونت 1 آخد بالي من اللينكرز، الروابط اللي إحنا راجعناها كلها. في يونت 2 ناقشنا مع بعض البريزنت بيرفكت المضارع التام، وبرضه نركز فيها. احنا قلنا بنشتغل كطالبة ثانوية عامة وفي فترة امتحانات، ايه اللي نركز عليه؟ نركز على اللي احنا قلناه ده. في الفيوتشر ناقشنا برضه استخدامات ويل going to present continuous المضارع المستمر. ناقشنا كمان الفيوتشر continuous المستقبل المستمر، والفيوتشر بيرفكت المستقبل التام. تعالوا نبدأ بقى مع بعض المراجعة بتاعتنا بأسئلة الإكسرسايز. عايزين بقى نطبق على ال3 يونت دول، نحل مع بعض. نبدأ مع بعض. أول سؤال عندنا في المالتيبل تشويس بيقول I don't really have a dots during the holidays. I don't really have a routine, Valentine or امتحانات. ايه اللي نركز عليه؟ نركز على اللي احنا قلناه ده. في الفيوتشر stamp I don't really have a routine. ناقشنا النهارده كلمة روتين، قلنا معناها الروتين اليومي، لكن ريد تيب ده الروتين الحكومي. I sent an email with 2 dots. They were photos of my friends. بعت ايميل معاه 2 with 2 attachments, letters, parts or posts. مهم قوي ان انت تجاوب قبل ما تشوف الاجابه معانا على الشاشه. يا ريت تفكر كده. I sent an email with 2 with 2 attachments معاها مرفقين. Also يحيى حقي came from a poor dots of Cairo, a poor district, restrict, instinct or distinct. He came from a poor district يعني جاي من حي فقير في القاهرة. My parents gave me dots of modern short stories for my birthday. A team, competition, connection or collection. They gave me a collection of modern short stories. مجموعة قصصية. A collection of modern short stories. In 1929, he began his dots as a diplomat. Began his career, or carefree. He began his بدأ حياته المهنية. حياة مهنية أقولها إيه؟ إحنا ناقشناها النهاردة. Yes, he began his career. As well as being an important writer, he was an expert dots Arab culture with, of, on or about. خبير في مجال كذا. Expert on. He was an expert on Arab culture. The time he had spent abroad gave him dots he later used in his writing. Experiments, explosions, expenses or experience. Yes, it gave him experience he later used in his writing. Using computer for a long time dots me a headache. Hits, does, makes or gives. نفكر مع بعض كده. عايز اقول يسبب صداع. hits a headache ولا does a headache؟ makes a headache؟ لا اكيد طبعا برافو عليكم. it gives a headache. Short story dots him as one of the great short story writers of the Arab world. Developed, did, provided or established. Yeah, his first short story. أول قصة ليه عايز أقول إنها رسخته أو يوطد. كلمة establish بمعنى يرسخ أو يوطد أو يجعل له مكانة. Established him as one of the greatest short story writers. My uncle works in politics. بيشتغل في مجال السياسة. He is a magician, musician, diplomat or politician. Yeah, he is what? He is a politician. سياسي، رجل سياسي. Small supermarkets have to cut prices to dots with the big ones. السوبر ماركت الصغير او المحلات الصغيره المفروض انها بتقلل الاسعار عشان تنافس. كلمه ينافس compete ولا contain, confess or conclude. نفكر مع بعض. Yeah, the answer is to compete with the big ones. You have to dot the printer to the computer. Contact, connect,
communicate or collect. You have to لازم توصل الطبعة بالكمبيوتر. كلمة يوصل أقولها إيه؟ contact, connect, communicate or collect. Yeah, the right answer is تمام. You have to connect. لازم توصل أو يربط connect. contact. طب إيه الفرق بينهم؟ contact to contact someone means to phone him إن أنت تتصل بيه أو تتواصل معاه. برضه communicate with يتواصل معاه. collect طبعا يجمع. He did his best. Dots he didn't pass the exam. Already, yet, since, just. هناخد بقى شويه اسئله جايز تبقى جديده على بعض الناس اللي متعوده بقى ان يت يقول لك يت دي بتيجي في البريزنت بيرفكت في المضارع التام، واوريدي برضو مضارع تام، وسنس وجاست الجمله الحاجات دي كلها بتيجي مع المضارع التام. هيستغربوا لما يكون يلاقوا الاجابه هنا ايه؟ يت. يت هنا ملهاش علاقه بالبريزنت بيرفكت المضارع التام خالص. يت هنا بستخدمها as a linker او as a connector بمعنى رابط، بمعنى ومع ذلك، يعني هو عمل اللي عليه او هو ذاكر ومع ذلك he didn't pass the exam. يبقى هنا بستخدمها to show contrast بتظهر تناقض في الجملة. I dots my own computer for 3 years before anything went wrong with it. had تمام. had عندك had وhad have had or was having. before الجملة فيها before هنجيب قبلها past perfect ماضي تام وبعدها past simple ماضي بسيط. His dots come into the room when he died. He'd better, rather, hardly or prefer. فكر كده معايا النهارده انا ناقشت معاك الباست بيرفكت الماضي التام. من ضمن الحاجات اللي خدناها في الماضي التام خدنا hardly when وscarcely when ونو sooner than. قلنا subject وبعدين had وبعدها ممكن اجيب تمام اقول hardly وتبص تلاقي في الاخر بعد hardly في come على فكره الباست participle التصريف الثالث وبعدين when وبعدها past simple ماضي بسيط. كمان I'd rather you dots Paris it's a wonderful city. I'd rather you visits visited or had visited. بقول لك افضل ان انت تزور باريس مدينه رائعه. I'd rather you visited Paris it's a wonderful city. على فكرة ده احنا خدناه النهارده في ايه؟ درسناه في موضوع الانريل بوست الماضي غير حقيقي. ساعة ما اكون بفضل حاجة لحد تاني اقول I'd rather you visited Paris. I'd rather you stayed. هتبقى افضل ان انت يبقى I'd rather واجيب بعدها subject وبعدين فعل في الباست سيمبل وده كنا بنشرحه بنقول عليه unreal post. في عندي جملة بتقول while I was finishing a story I dot the next one. have planned had planned had been planning ولا was planning. yeah I was planning the next one. على فكرة يحيى حقي قال كده في التكست في النص بتاع الكتاب المدرسي قال ان انا وانا بخلص قصة بكون بفكر في واحدة تانية. يبقى while هنا هنجيب بعديها past continuous ماضي مستمر وفي الاخر برضو past continuous ماضي مستمر. Dots eaten he went out for a walk. After, on, while or having. أقول إيه؟ after eaten ولا on eaten while eaten ولا having. فكر كده. أنا مش عايز أستعجل، مش عايز أقول لك الإجابة على طول، عايزك أنت تفكر علشان خاطر تعرف أنت بتختار على أساس إيه. هنا طبعا هتبقى having eaten جاي بعدها past participle تصريف ثالث، يعني بعد ما أكلت أو بمجرد ما أكل he went out خرج for a walk عشان يتمشى. As soon as I arrived at the cinema بمجرد ما وصلت السينما the film not. will start has started starts. الجملة بعد as soon as شوف زمن ايه arrived ده past simple ماضي بسيط. طب ينفع اجيب مع الباست simple future مستقبل؟ انا قلت بقى انا في شرحنا احنا اعتمدنا على ايه دايما في موضوع التنسس عشان ابقى بحل وانا صافي الذهن وعارف انا بعمل ايه. لازم اكيد بيبقى present مع present او present perfect مع future مستقبل، لكن اما اكون بتكلم على past يبقى اكيد هجيب معاه past simple ماضي بسيط او ماضي تام. يبقى as soon as I arrived واجيب في الاخر started ماضي بسيط. Ali's grandfather was a doctor and worked for the dots of health. اشتغل في وزارة الصحة Ministry of Health. Ministry, Trade, Embassy, Factory. طبعا هنختار Ministry. Shakespeare's plays have been very dots. Many writers have used his stories. Influential,
confidential potential or impartial. أكيد طبعا influential مؤثر. مسرحيات ويليام شكسبير have been very influential مؤثرة. A week old moon has the shape of. القمر لما يكون عمره أسبوع بيبقى شبه الإيه أو شكل إيه؟ semi circle or semi circle. تنطق برضه semi circle يعني شبه دائرة. The word dots describes behavior that's typical of a kind or concerned father. Friendly, cowardly, fatherly, or silly. كلمة إيه اللي بتوصف سلوك أبوي؟ fatherly. The word fatherly. على فكرة fatherly is an adjective. دي adjective صفة. يعني أقول مثلا our teacher مدرس بتاعنا treats us بيتعامل معانا in a friendly way أو in a fatherly way. In a fatherly way معناها بطريقة أبوية. A dots person is someone who makes sure that people always obey rules. الشخص اللي بيتحقق من إن الناس بتطيع القواعد and doesn't let people behave badly. أقول عليه abstract, direct, strict or exact. الشخص الإيه؟ الشخص اللي هو بنقول عليه صارم أو حازم. strict person. Also we have a question. عندنا سؤال كمان بيقول drugs have become a dots problem in a lot of universities. المخدرات بقت مشكلة في كثير من الجامعات. Spacious, spontaneous, serious or suspicious. أكيد طبعا it has become a serious problem. مشكلة خطيرة أو جادة. على فكرة كلمة spontaneous معناها تلقائي، وفي النون بتاعها spontaneity. في نظرية في الشعر كده اسمها theory of spontaneity اللي هي نظرية العفوية أو التلقائية. spontaneous قلنا تلقائي. must dots and encourage their students. inspire, respire, conspire or aspire. المدرسين لازم عايز أقول إن هم يلهموا الطلبة. they must inspire and encourage their students. طب الاختيار دي aspire بمعنى يطمح. يعني مثلا اما اجي اقول لك you can aspire to achieve excellence، يعني انت ممكن تطمح لتحقق التميز او التفوق. aspire. لكن inspire معناها يلهم او يحث، لكن كلمة aspire زي ما قلنا اللي هي معناها يطمح. I dots reading novels since I was a young child. Enjoy, am enjoying, had to enjoy, have enjoyed. في جملة فيها sense وبعدها past simple. عايز أقول أنا بستمتع بقراءة النوفلز. I've enjoyed reading novels since I was a young child. She dots the piano since the age of 6 and she still plays every day. Will play ولا was playing, has been playing, have been playing. She has been playing. حد يقول لي طب ما نختار was playing. لا أنا مش بختار بمزاجي. أنا هنا بتكلم على something which started in the past. حاجة بدأت في الماضي and is still going on. وحاجة لسه كمان مستمرة مكملة معايا. يبقى ممكن كمان تكمل تستمر في المستقبل. يبقى في الحالة دي هجيب ال present perfect continuous المضارع التام المستمر اللي هو have been أو has been والverb plus ing. Since he dots famous in Egypt, people have translated his books into many languages. Since he has become, have become, became or become. Since he became من ساعة ما بقى مشهور في مصر الناس ترجمت كتبه إلى لغات مختلفة. My brother dots to Paris. He came back last week. هو رجع الأسبوع اللي فات. أنا من شوية كنا بنشرح الفرق بين has been to و has gone to. افتكر كده أنهي واحدة فيهم اللي راح ورجع والتانية لسه ما رجعش. has been to أو have been to قلنا دي معناها واحد visited a place زار مكان ورجع منه. لكن have أو has gone to واحد راح مكان and he is still there. هو لسه هناك. هنا he came back رجع last week. يبقى أكيد هنختار my brother has been to Paris. There were floods. كان في فيضانات because it dots for 3 days. Had been raining, has been raining, was raining, rains. أنا بأكد تاني والجملة دي مهمة قوي بالنسبة لي على يعني طلبة كتير جدا بينسوا الحتة اللي أنا بقولها دايما دي. موضوع الأزمنة. الجملة الأولى عندك there were ماضي. يبقى لازم هختار ماضي. هختار
فكر في A و B. had been raining ولا has been raining؟ لا، هتبقى had been raining. على فكرة لو قلت there are floods، لو خليتها there are مضارع، هختار في الإجابة بتاعتي has been raining مضارع تام مستمر. الجملة عشان هو عملها ماضي، هروح أنا مختار ماضي تام مستمر، تبقى had been raining. That is the first time I thought you get angry. واحد بيقول واحد دي أول مرة أشوفك غضبان. That is the first time I saw, was seen, have been seeing or have seen, I have seen you. طب احنا خدناها النهارده في رول رجعتها معاك من شويه structure، قلت this is the first the second الحاجات دي time وبعدها جيب فاعل وبعدين فاعل في البريزنت بيرفكت في المضارع التاني. علي is really dots about his university course. He can't wait for the beginning of the term. He is enthusiastic, criminal, shocking or faulty. He is enthusiastic بمعنى انه متحمس. طيب علشان برضو ما نتلخبطش فيها، enthusiastic is an adjective and usually followed by about. عادة في الاختياري كده اما تلاقي فيه about غالبا هيبقى قبلها enthusiastic about. لكن ممكن اقول علي is an enthusiast، يعني بمعنى ان هو متحمس. he likes مثلا الاهلي تيم، بيحب فريق الاهلي، او مشجع يعني بيحب فريق الاهلي. لكن أقول enthusiastic أقول enthusiastic about. That play is very popular. المسرحية دي محبوبة. You'd better check the dots of tickets. Ability, availability, advisability or ambiguity. You'd better check the availability. الأحسن تتأكد من توفر التذاكر. Available متوفر، دي الادجكتيف. الناون بتاعها availability اللي هي توافر أو إتاحة. The air is cleaner now because there has been a dots in the use of course. Reducing, education, reduce or reduction. لأن في انخفاض في عدد السيارات. There is a reduction in the use of course. The pyramids and I'm dots it onto a website now. أنا برفعها على الويب سايت دلوقتي. Overloading, downloading, offloading and uploading. upload into يبقى upload onto a website. يبقى download لو انا هنزل حاجه على الجهاز بتاعي اقول download from، انا نزلت. يعني مثلا انا ممكن اقول I downloaded a video، انا نزلت فيديو from mentor website. يبقى انا I downloaded a video from mentor website onto my laptop، نزلتها على اللابتوب بتاعي. يبقى من الموقع قلت from. عايز ارفع بقى اقول I uploaded، انا رفعت a video onto mentor website، انا رفعت على كذا I uploaded onto. لكن نزلت اقول downloaded from. نشوف السؤال ده كده مع بعض. before you can cook these beans، قبل ما تطبخ الفول ده you have to note them for 3 hours. bleach, roll, sink or soak. لازم ينقع اللي هي soak. you have to soak them for 3 hours. You have to soak them. Arab travelers traded dots different things. تاجروا في حاجات كتير. يبقى traded in، احنا trade in يتاجر في سلعة معينة، trade with يتاجر مع بلد أو يتاجر مع شخص. A dots is a set of books which deals with every branch of human knowledge. الكتب الكبيرة اللي بتتعامل مع شتى فروع المعرفة بقول عليها encyclopedia ولا diary, biography or autobiography. They are أو it's an encyclopedia. الموسوعة is a set of books which deals with every branch of human knowledge. This television is so old. التلفزيون ده so old قديم قوي. It's up to date. It's birth date, birth rate or birth date، وكمان عندنا out of date. موضة قديمة. it's out of date. حاجة متحدثة أقول عليها updated. يعني أقول مثلا this program، البرنامج ده is updated. This application is updated. طب حاجة قديمة أقول مثلا his clothes، ملابسه are، أقول عليها إيه؟ fashionable. لو هي ملابس على الموضة أقول عليها fashionable. حاجة منتهية الصلاحية أو حاجة قديمة أقول عليها out of date. More than 200,000 copies of this novel have been sold. يعني 200,000 نسخة من
الرواية دي اتباعت، أقول عليها إيه؟ It's a bestseller, best selling or best sold or best buyer. It's best seller. It's a best seller. كان في حد مرة بيسألني بيقول لي هي best seller ممكن أجيب قبلها؟ ممكن أجيب فعلا قبلها، أقول it's a best sellers، وممكن أجمعها best sellers. It's a best seller يعني الأكثر مبيعا، الحاجة اللي بتتباع كتير في السوق بقول عليها a best seller. A best seller. You can get this novel as an dots from the bookshop over there. انت ممكن تجيب الرواية دي في شكل ايه من المكتبة اللي هنا as an e-book ولا ايميل، e-learning ولا e-commerce. yes as an e-book. e-book اللي هو الكتاب الإلكتروني، اختصار كلمة electronic book. Most of our newspaper and magazines are made from paper. recycled, recycling or cycled. recycled paper. طيب ايه الفرق بين كلمة recycled و recyclable؟ مهم قوي اعرف الحتة دي. recycled يعني مثلا انت عارف اما يجي لك شنطة كده، الشنط اللي بيقولوا عليها شنط اللي هي شنطة بتحس انها مش كويسة، شنطة البلاستيك دي بتقول عليها recycled bag، يعني شنطة معاد تصنيع، يعني هي اصلا كانت شنطة واتصنعت تاني. لكن لما اجي اتكلم مثلا على الجلاس، اقول جلاس الازاز is a recyclable material، يعني ماده قابله لاعاده التصنيع. البلاستيك مثلا، على فكره في ناس كتير بتقول البلاستيك صعب اعاده تصنيعه، فعلا اقول بلاستيك is a material، ماده which is recyclable برضو معناها انها قابله لاعاده التصنيع. لكن لما يجي لك منتج او حاجه كانت يعني مثلا شنطه بس هي كانت معاد تصنيعها، كانت شنطه ورجعت اتعملت شنطه تاني، اقول عليها ريسايكلد. لكن حاجه قابله لاعاده التصنيع اقول عليها recyclable. There are lots of people in the room. في ناس كتير في الحجره. It's not difficult to find a chair. Is going to be, is being, will be، وكمان have been. It's going to be. طبعا ده prediction تنبؤ، وفي دليل ان الناس كتير في الاوضه، يبقى انا مش هلاقي كرسي، يبقى انا ده تنبؤ ببنيه على دليل معين.